مستحيل البيك انت ومستحيل يا رب نفسك. الحبيب اللي كنت احبه مستحيل بلحظة ينسى. شكرا لقناة فين لإنتاج هذا الكليب بعنوان مستحيل. طبعا هذا الكليب يتضمن من نفس الألبوم الجديد، أيضا إنتاج شركة فين، إخراج المخرج كاوا عادل، وكلمات منتظر حنون، وألحان المبدع علي بدر، وتوزيع المبدع قاسم الصابونشي. شكرا لمدير الإنتاج حسام السلمان، وشكرا للمخرج كاوا عادل، وشكرا كل العاملين خلف الكواليس. مساء الخير على جمهور الحبيب. احنا حاليا في اجواء تصوير كليب الثالث من البوم مستحيل اللي عن قريب يصدر في الاسواق، وان شاء الله هذا الكليب الثالث من انتاج قناة فين تي في، وهذا ثاني كليب للمخرج كاوا عادل اللي صور لنا اغنية مشتاق، وهذه اغنية مستحيل. مستحيل البيك انت. مستحيل البيك انت ومستحيل يا رب نفسك. الحبيب اللي كنت احبه مستحيل بلحظة ينسى. طبعا احنا اخوان، team، عملنا كله مشترك، الالبوم ايضا كله مشترك ديو، الحاننا مشتركة، كلمات نختارها سوا اثنيناتنا. ان شاء الله نبدع بهذا الالبوم من انتاج شركة فين. طبعا الالبوم يتضمن 10 اغاني من انتاج شركة فين. شاركوا بهذا الالبوم العديد من الملحنين مثل المبدع الملحن احمد حسن والملحن علي بدر، وكافة تقريبا اكثر من 3 موزعين، 4 من ضمنهم الموزع المبدع قيصر عبد الجبار، والموزع قاسم الصابونشي، والموزع نور هاشم، والموزع المبدع نواس أموري. إن شاء الله الألبوم يصدر في الأسواق بالعراق وكل الوطن العربي إن شاء الله تقريبا 1/1 في عيد رأس السنة. طبعا في سؤال محير الناس إن أحمد حلاق شارك في برنامج عرب ايدل. طبعا اي نعم، انا شاركت في برنامج عرب ايدل وعبرت المرحلة الأولى ووصلت إلى المرحلة الثانية، وإن شاء الله يا ربي أتأهل أكثر وأكثر، وإن شاء الله من خلال عرب ايدل إن شاء الله راح أوصل مرحلة تكون ترضى الجمهور. وأوجه تحية لكم وإلى قناة فين تي في والكل يشوفونا، وتحياتي لكم الفنان أحمد.